السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحصة اللي غادي نشوفو في هذا الفيديو هي حصة من درس Les angles formés par deux droites et une séquente. هاد الحصة إن شاء الله غادي نكملو les définitions. Petit 3 les angles adjacents. باللغة العربية زاويتين متحاديتين. نقراو هنايا deux angles adjacents sont deux angles qui إذن كيبان لينا هنا عندنا ثلاثة د الشروط باش نقولو deux angles sont adjacents كيخصونا ثلاثة ديال الشروط. الشرط الأول les angles ont le même sommet يعني كيكون عندهم نفس رأس الزاوية كنسموه باللغة الفرنسية sommet. ont un côté commun un côté والضلع commun مشترك يعني خص يكون هادوك جوج زوايا عندهم واحد الضلع مشترك. لأن الشرط الأول يكون عندهم نفس الرأس، الشرط الثاني يكون عندهم ضلع مشترك. الشرط الثالث sont situés de part et d'autre de ce côté commun يعني أنهم خصهم يكونوا متواجدين في جهتين مختلفتين من الضلع المشترك. باش يبانو لنا مزيان هاد ثلاثة الشروط غادي نشوفو ليكزومبل. إذا هاد لي دو زونغل A O B ou B O C sont deux angles adjacents. إذا كنلاحظو هنايا أن هاد الزاويتين عندهم لو ميم سومي O ف A O B السومي ديالها هو O الرأس ديال الزاوية A O B هو O و B O C الرأس ديالها هو O. إذا الشرط الأول راه متحقق لنا أنهم عندهم نفس الرأس ils ont le même sommet. نشوفو الشرط الثاني ils ont un côté commun واش عندهم شي ضلع مشترك. إذا بالنسبة للزاوية A أو B فيها جوج أضلاع اللي هما OA و OB. بالنسبة للزاوية BOC فيها حتى هي جوج أضلاع اللي هما OC و OB. كنلاحظوا أن هذا الضلع OB ضلع مشترك كاين عندنا في الزاوية AOB وكاين عندنا في الزاوية BOC. إذا الشرط الثاني حتى هو متحقق لنا اللي هو ils ont un côté commun. نشوفوا الشرط الأخير sont situés de part et d'autre de ce côté commun ou bien du côté commun. إذا كيكونوا متواجدين في جهتين مختلفتين من الضلع المشترك. كنلاحظوا أن الضلع المشترك هو OB. الزاوية A و B راه موجودة كما كتشوفوا بهذا السهم. استعملنا هذا السهم باش نوضحوا هذه المسألة. هذه الزاوية A و B راه توجد في هذه الجهة هذه الجهة من الضلع المشترك اللي هو OB. والزاوية BOC موجودة في الجهة الثانية من الضلع المشترك. إذا كتلاحظوا أنهما توجدان في جهتين مختلفتين. الشرط الثالث حتى هو متحقق. هاد الزاويتين اللي رسمنا هنايا A أو B و B أو C كنقولوا ils sont des angles adjacents. باش نزيدو نفهمو أكثر نشوفو هاد الأمثلة هادو. نبداو بالشكل A. كتلاحظوا هنايا عندي هاد الزاوية هادي اللي رقمناها بواحد وعندنا الزاوية الثانية هي رقمناها باثنان. هاد الزاوية وهاد الزاوية واش هما زاويتين متحاديتين اسكي سون دو زونغل ادجاسونت. إذا هنايا نشوفو الشروط ثلاثة واش متحققين. الشرط الأول هو أن يكون عندهم نفس الرأس. واش هاد الزاويتين عندهم نفس الرأس؟ نعم. إذا هو الرأس ديالهم هو هذا. إذا هاد الزاوية وهاد الزاوية الزاوية واحد والزاوية اثنان لهما نفس الرأس ils ont le même sommet. نشوفو الشرط الثاني وهو أنه يكون عندهم ضلع مشترك. هنايا كيبان لنا بلي هاد الزاويتين الزاوية الأولى والثانية ما عندهمش شي ضلع مشترك. كتلاحظوا أن هاد الزاوية ديالها الضلعين ديالها هما هادو والزاوية الثانية هي حتى هي. وبالتالي واضح لنا
انهم ما عندهمش ضلع مشترك. هاد جوج زوايا ما نقدروش نقولوا عليهم ادجاسون، ما نقدروش نقولوا عليهم متحاديتين. نمشيو للشكل الثاني ب. كذلك نفس الطريقه، اذا عندي هاد الزاويه هادي سميناها 2، وهاد الزاويه هادي اللي بحيله قائمه سميناها 1. تأكدوا إذا من الشروط. الشرط الأول وهو أن خص يكون عندهم نفس الرأس. إذا كنلاحظوا أن الزاويتين الأولى والزاوية الثانية عندهم نفس الرأس اللي هو هذا. مزيان. واش عندهم ضلع مشترك؟ نعم، كيبان لنا بلي عندهم ضلع مشترك اللي هو هذا. واش توجدان في جهتين مختلفتين من الضلع المشترك؟ لا، بجوجهم كاينين لهاد الجهة هادي. إذا الزاوية الثانية هي هاد الجهة، والزاوية الأولى حتى هي لا الجهة. إذا توجدان في نفس الجهة من الضلع المشترك. شو اللي كيحكم لينا هو داك الضلع المشترك. إذا هادو ما نقدروش نقولوا عليهم حتى هما adjacent. نمشي للمثال سي. المثال سي عندي هذه الزاوية الأولى وهي الزاوية الثانية. واش هاد الزاوية الأولى والثانية adjacent؟ واش متحاديتان؟ إذا بنفس الطريقة عاوتاني نشوفوا الشروط. إذا الشرط الأول هو أن خص يكون عندهم نفس الرأس. كنلاحظوا هنايا أن الرأس ديال الزاوية الثانية هو هذا، والرأس ديال الزاوية الأولى هو هذا، ما عندهمش نفس الرأس. إذا صافي ماشي أدجاسون، ما كاينلاش نكمل الشروط الأخرى ملي ما متحققش الشرط الأول. نمشيو للمثال دي. إذا المثال دي كتلاحظوا عندي هنا الزاوية 1 وعندي هنا الزاوية 2. واش هادو أدجاسون؟ إذا نشوفوا عاوتاني الشروط. واش عندهم نفس الرأس؟ نعم عندهم نفس الرأس هو هذا. واش عندهم ضلع مشترك؟ نعم عندهم ضلع مشترك هو هذا. واش توجدان في جهتين مختلفتين من الضلع المشترك؟ نعم، الزاوية الأولى كاينة لهاد الجهة والزاوية الثانية كاينة الجهة الأخرى. وبالتالي هادو اللي عندي في المثال دي هما زاويتين متحاديتين des angles adjacents. Application. Pour chaque cas ci-dessous, précise la nature des angles marqués en mettant une croix dans la ou les colonnes correspondantes. يعني أنه في كل حالة من الحالات التالية هما هادو أن A B C D E و F. نحاول نحددوا طبيعة الزوايا في كل شكل. الزوايا غير هاد الزوايا هادو اللي مشار إليها. مثلا هنايا في A هاد الزاوية اللي قياسها 45 مع هاد الزاوية اللي قياسها 45. هاد جوج الزوايا اللي عندنا هنايا في المثال A واش هما adjacent اللي شفناها دابا، أولا complémentaire أولا supplémentaire، ويقدروا يكونوا جوج مرة واحدة. يقدر يكون مثلا adjacent و complémentaire في نفس الوقت. إذا غادي نديرو كروا في كل خانة مقابلة للاختيار اللي هو صحيح. نفس الشيء بالنسبة للمثال B. بالنسبة للمثال C كما قلنا غير الزوايا المشار إليها. مثلا هنايا هاد الزاوية هادي YAX مع الزاوية YAZ. نفس الشيء هنايا في C الزاويتين هما FKE مع الزاوية FKG. هنايا المثال D PSM مع الزاوية MSN. مثال E راه واضح، عندنا جوج زوايا قائمة هادي وهادي. والمثال F عندنا RST مع TSU. إذا كي قلنا أنه يقدر يكون عندنا أكثر من اختيار واحد في كل شكل. فمثلا A ممكن يكونوا لي زونغل adjacents، ممكن يكونوا complémentaires، ممكن يكونوا supplémentaires، كما ممكن يكونوا adjacents complémentaires أو لا adjacents supplémentaires. هذا كل شيء بالنسبة لهذا الفيديو. بالتوفيق.